Donc, deuxième chose à faire, mais avant خاصني نجي لهنا دونك نمشيو لا جيستيون ديال لي نورم. دونك عقلوا على هذه لا جيستيون ديال لي نورم، تنكليكيو ici. Pardon, تنكليكيو على هاد السهم باش خدنا دونك جيستيون دي نورم. ici نورمالمون لي نورم ماروكان كتلقاهم خاويين في الديبار، دونك تمشي تكليكي ici، تدير امبورتي، تتمشي لهاد لو شومان، تمشي للجيوميديا يساك وفاديس اوتوبيست نوتابل دي نورم، كتلقى لي نورم ديال المغرب، برومي كاتيجوري دوزيام تروازيام اكسبسيونيل لور كاتيجوري، دونك تلقاهم هنا وتدخلهم باش من بعد عاوتاني تدخلهم في هاد لابارتي هادي باش يدخلوا يسي في هاد ايديتي البارامتراج. سينو ما تلقاهاش، يا تجي للمغرب تلقاه هنا خاوي. داكوغ، تري بيان. دونك ليطاب جوج اوتوبيست، دابا ليطاب جوج تابيلي لاكس. دونك اون فا كليكي سور تابيلي لاكس. شنو هي تابيلي لاكس؟ يعني نحطو لي تابيلاسيون اللي هما لي بروفيل اون ترافير. دونك نحطوهم او ديبار او نيفو ديال لي بروفيل، فين ما كاين بروفيل لوفي نحطوه. دونك لي سومي بعدا نبداو بلي سومي، باردون. دونك لي سومي، شنو هو السومي؟ بمعنى لي زيليمون اللي فيهم لي بوين دانترسيكسيون هما هادو. مثلا ici nous avons un raccordement, ici c'est point d'intersection, donc point tangente c'est ديال الراكوردومون. دونك هنا اللي خدنا طابيلاسيون ضروريه، وخدنا لو ميليو داكس بهادي. دونك ميليو دارك هادي. دونك في هاد الديبار هذا باش يبان لكم، دونك خدنا طابيلاسيون ici هادي بروفيل نيميرو 1، بروفيل نيميرو 2، وبروفيل نيميرو 3 مثلا، بروفيل نيميرو 4. دونك يخدم غير فاش تيخدم هنا، خدا في الميليو دارك، خدا في الانترسيكسيون هنا طونجونت هنا طونجونت، والديبار ونمشيو تانا لافان. دونك حتى لافان يعطينا واحد طابيلاسيون. دونك شحال من طابيلاسيون؟ 92 طابيلاسيون في التوتال. تري بيان. دونك هادي ما كافيش، دونك هذا ما كافيش لان هنا خدنا غير لي سومي ولي زارك، لي ميليو دارك. Donc, il faut ajouter les tabulations, les kinines, les profils levés. Donc, à 12, ce sont des profils levés parce que nous avons ici les codes. Donc, il faut mettre la tabulation ici, tabulation ici. Je la méthode. La méthode est نرجعوا للتابل l'axe. نمشيو للبوان دو باساج ونديرو هاد السم، نديرو لا سيزي جرافيك. شنو هي لا سيزي جرافيك؟ نجيو جرافيكمون ناجوتيهم. دونك جرافيكمون هاني ناجوتي واحد هنا دونك في هاد لابارتي هادي، هاني زدتو تقريبا هنا. نفس الشيء هنا، دونك زدتو هنا. نفس الشيء ici باسكو كاين عندي لي كوت ici. دونك فين ما كان عندي شي كوت بحال مثلا هنا عندي كذلك هنا، دونك خصني نزيدو هنا بالضبط. ici perpendiculaire ici de la même façon. دونك تتبع لي بروفيل كاملين تزيدها. مي انا نوقف هنا باسكو كاين بليزيور شوز افير، بليزيور يعني بروفيل اجوتي. اون في اوكي. دونك قلنا لي سومي، لي ميليو دارك. هنا مشينا دابا لي بروفيل لوفي، ضروري ندوزو حدا هاد لي بوين هادو، حدا لي بوين. نجيو دابا باغ اكزومبل تيكون عندنا واحد مثلا لارك، مثلا لارك خصنا نتبعوه بواحد المينيموم ديال مثلا 15 متر. دونك غنديرو نورمالمون في لي زارك كنديرو هنا واحد البروفيل باسكولي لوفي، ان بروفيل كاين هنا ديال الطونجونت كاين ديال الميليو، مي حنا نقدروا نزيدو واحد هنا بور كاسي لا ديستونس. داكوغ، لان او نيفو دامبلونطاسيون في لي طرافو الفو هذا حق ديال 100 خاصك ضروري بليزيور بروفيل باش انه يتحط لك كوم الفو، باش في مومون ديال الكونترول تكونترولي لو رايون تري دون فاصون يعني مزيانه. تري بيان. دونك ici عندنا دي طابيلاسيون مزيانين. ريست اون شوز اوسي، مثلا الا كانت عندنا شي بوين دانترسيكسيون مع شي بيست ولا شي حاجه، نشوفو مثلا اكزومبل سويفون هاد لو لوفي. دونك قبل ما نوصل لي بيست نهضرو على لي زوفراج. دونك فين ما كانت شي شعبه خاصك ضروري واحد بوين باساج. دونك هنا مثلا هنا عندي واحد الشعبه ايسي، نرجع ندير لا ميم فاصون بوين باساج، نحط البروفيل ديالي ايسي، ندوز حدا لي بوين باساج ماشي دوز. دو ميم مثلا الا كان عندي بروبليم هنا، مثلا كاين الضرب دونك اللي هي الكلوتور نتاع لي تيران ديال الناس،
الا كان عندي بروبليم مع لي تيران عندي كومي كونترانت بلي نقدر نوصل ليهم، ندير بروفيل من هنا وندير بروفيل في لافان ديال هاد الكلوتور هادي باش نعرف ملي كتبدا الكلوتور ملي تتسالي. باغ اكزومبل انا عندي اوفراج دونك خاصني ضروري ندير البروفيل. عندي واحد لاكسي هنا، واحد لاكلي، واحد لابيست، ضروري ندير هنا بروفيل حداها ضروري، ميم سي ما ملوفياش، ميم سي ما تكونش ملوفيه، يعني ما فيهاش بحال دابا هنا ما كاينش دي بوين مثلا في هاد البلاصه باغي ندير بروفيل، دونك ضروري خصني نديرو باش من بعد نحط نابلونتي الطريق ديالي مع نراكوردي الطريق ديالي مع هاد لابيست. تري بيان. وسي واحد لاكسي واحد اخر ناكسي. المهم تقريبا هادو هما لي ان اوفراج، هما لي شوز ا موا كي سون امبورطون ا مونطري. اوسي مثلا هنا عندي واحد الروكار ديال لونيب، ضروري نحط البروفيل فاش كاين. هوروزمون هنا راه جا تقريبا مع واحد بوان انترسيكسيون، دونك نعقل عليه فاش او مومون ديال لي طرافو تعرف بلي راه ديرها حدا البروفيل سيكونت كاين هادي، وانت او مومون ديال ليتود الا طلعتي لا لين روج تشوف شحال واش غيتبدل هذا، واش غيتحول هذا، ولا واش غيتقاس في الطريق ولا لا. دونك سي امبورطون. تقريبا هادو هما لي كونترانت اللي كاين. الا كانت شي كونستريكسيون مثلا سوبوزون نشوفو اون كونستريكسيون كاينه بحال هادي، انا ايسي سو كونستريكسيون دونك ضروري دير ان بروفيل في الديبار ديالها وبروفيل في اللفه بور ايفيتي انك توصل ليها ولا دير دي تيراس وحدها. دونك اوسي مثلا عندنا مثلا هنا لا موين طونسيون ولا لا باس طونسيون، ضروري دير دي بروفيل حداها باش بور فوار واش وصلتي ليها ولا لا. دونك هادو سون هادو لي كونترانت جينيرال. دونك اي كونترانت بانت ليك في الطريق ديالك تو دوا لا ماركي بار واحد ان بروفيل باش تفيس لي فين جاتها شنو دير معاها. تري بيان. دونك هادي لا طابولاسيون. دونك حددنا البلاصه الطابولاسيون. دونك كاين هنا لي لارجور. دونك هنا خاصنا نديرو طابولاسيون. دونك شنو هي الطابولاسيون؟ هو غادي يحسب لك تي ان، غيحط لك ان بروفيل اون ترافير تي ان. دونك هنا لا ديستونس، دونك غيطابل لك 5 متر ا غوش 5 متر ا غوش. دونك توتال لومبريز اللي عندك 5 10 متر. 10 متر ما كافياش. انت الطريق ديالك بغيتي دير فيها 8 متر مثلا، الطريق ديال 8 متر مثلا في لي روت ناسيونال خاصك مينيموم 50 متر ديال لومبريز. جيتي للروت ريجونال عندك 30 متر، جيتي للروت مثلا بروفانسيال عندك واحد 25 ولا 20. دونك مينيموم خاصك في 10 متر يطابل لك 10 متر ا غوش 10 متر ا droite باغ اكزومبل. المهم هذا سي ان اكزومبل تدير اوكي. دونك تيوليو لي بروفيل تيكبروا. مثلا هاد الطابولاسيون تولي فيها 10 متر. دونك الا حسبتي دونك انا ندير بروبريتي تلقى فيها 10 متر. وي دونك لونغور دو دي سي 10 متر. دونك فيها 10 متر. وهذا سي امبورطون. الا كانت عندك البروفيل اون ترافير دونك عريض مثلا، ضروري تكون درتي اون طابولاسيون اللي هي عريضه كذلك. دونك هادشي اللي كاين نيفو ديال الطابولاسيون. تنجيو للبارامتراج. شنو هو البارامتراج؟ اشنو تيدير في دونك لا فاصون باش بغيتي تكتبه. دونك لا هوتور ديال التكست مثلا، هاد لي زانفورماسيون بغيتيهم يكونوا ولا ما يكونوش، لي كولور. دونك سي لا جيستيون ديال سميتو ديال لا بريزونطاسيون. لي لارجور ايسي دونك هذا اللارجور هي ديك لا لارجور علاش درنا عليها. دونك هنايا خاصنا 10 متر. دونك الفو فيغ 10 متر. دونك باش نجيناليزي على كلشي. دونك 10 متر ا غوش 10 متر ا droite. دونك تسيليكسيوني دو سيت فاصون، سيليكسيوني كلشي باش يتابليكي عليهم ا غوش ا droite. تكليك ايسي هنا باش يدوز اوكي. ندوزو في الطابولاسيون. مازال ما كملنا في الطابولاسيون. دونك كاين جيري لي لونغور دابليكاسيون، خليهم ما بغيناهمش. بروبريتي. دونك هاي بروبريتي مثلا كاين شي بروفيل ما بغيتيش فيه لي كوباتور، يعني ما بغيتيش فيه تكالكولا التيراسمون، تتكليكي ايسي باش ما يتحسبش التيراسمون. با دابياج ما بغيتيش لابياج تفيرويي تسدو. دونك كاين بليزيور شوز ايسي افير. مثلا نبغيوش نديرو لي كوباتور مثلا ايسي عندنا رومبلي كبير مثلا في هاد لي بروفيل هادو. عندي ان اوفراج دار هنا يدار. دونك الرومبلي ديالو اللي كاين حيت اون فوا كيدوز لاكس راه كيحسب لك كلشي، كيحط لك الرومبلي في الواد. انت اصلا ما بغيتش الرومبلي في الواد، انت راه دير اوفراج دار تما. دونك هاد لو رومبلي ما خاصوش يتحسب. دونك هذا ان كا بارتيكولير. وكاين غو نيميروطاسيون. دونك بارفوا كتحتاج ان البروفيل الاولاني كيسميوها بي ان نورمالمون انت ما بغيتش تسميتو بي، بغيتي تسميه انت ا.
ملي كيكثروا عندك لي بروجي راه ضروري كتبغي تبدل السميات باش ما يتخلطولكش. ولا مثلا انت تبغي تراكوردي واحد الطريق مع واحد الطريق، دونك كيكونوا بروفيل فان ديالو، مثلا بروفيل لا فان ديال الطريق الاولى هي 100، وانت خاصك تبدا من 100 نيت ولا 101، دونك خاصك تبدا هنا تبدا من 100، دير هنا مثلا 100 باللي راه باش يرونيميتو لك كلشي، يعاود لك النيميروتاسيون. ها انت فا لو فوار ايسي. ها دونك تري بيان. دونك حنا نردو عادي. تري بيان. دونك هادي دازت. دونك هادشي تقريبا اللي كاين بالنسبه لي طابيلاسيون. دونك كنجيو نديرو لا كرياسيون سور ايتا تيران. دونك هاولا تكرياو تقريبا 103 ديال لي بروفيل باش نشوفوهم. نجيو لهاد لابارتي هادي، دونك نجيو للديسان ici. دونك l'échelle 1 sur 100 sur 100. تري بيان. تنديرو فاليدي تنمشيو تنديزوميو تنرسمو تنكليكي ان سول كليك وندير لا سوليلو ندير الكليك الثاني تيبان لي بروفيل اون ترافير. دونك هادو هما لي بروفيل اون ترافير. دونك التيران. دونك هذا هو التيران كي داير. هنا يسي التيران كي داير، يسي التيران كي داير، هنا هكا داير التيران، هكا داير التيران. دونك تري بيان. دونك التيران هكا داير بروفيل اون ترافير كاملين. دونك هذا ليطاب الاولى اللي خاص نديروها بور ترافاي سور اوتوبيست. دونك لا بروشين ان شاء الله. دونك نشوفوا كيفاش نخرجوا البروفيل اون لون، نخدموا البروفيل اون لون ونمشيو لي كالكول تيراسمون. دونك نخرجوا لي تيراسمون، نخرجوا لي زافوميتري كاملين ان شاء الله. بالتوفيق.